الو، مسرح تشا تشا تشا. الانسه سوزي، من فضلك قول لها اجنس العربيه، انا على التليفون. هي دي ربنا يسهل. الو سوزي، حياتي انا لسه واصل من اسكندريه. ها عرفتها سوزي اللي قدمت النمره في حفله النادي؟ يا خبر السود، ملعوبه. اسمع زيكو. نعم. تقدر تعلقها؟ علق مين يابا؟ اقول لك عليها كازانوفا. انت زيكو معبود النساء اللي مدوخهم ومسخسخهم ومطير النوم من عينهم. مسخسخ مين يابا؟ يا عم انا بحب كماليا. وانا بقول لك حب سوزي، علقها بس، اعمل عليها وانتو، غزلها، هتقع، الجون مفتوح قدامك، شوط على طول. والنتيجه؟ ابوك يطلع قوي. زيكو انت كنت بتتفرج؟ ايه ده شيء ورا العقل، ده حاجه تاوس. ميرسي. اول مره بتيجي المسرح؟ هو في الحقيقه انا جاي هنا علشان مناسبه يعني. خير ان شاء الله. لا ولا حاجه. مجلس الاداره بتاع النادي عمل اجتماع بعد ما شاف الحفله وقرر انك انت تبقي عضوه مدى الحياه. ميرسي. وبعدين انا فرجتهم ان انا اجي اقدم لك الكارنيه بنفسي. ميرسي قوي. وبعدين جيت وقعدت وهل القمر وغنى البلبل ورقص الغزال، لقيت جسمي بيتهز وزي ما اكون بسخن، كنت هقل عقلي واطلع المسرح العب. حقا لو تشتغل معانا في الفرقه استعراض واحد، ماتش كوره بنات ضد الولاد، ده يبقى ماتش من الاهلي. ايه رايك يا زيكو؟ مش فكره؟ لو امثل الكوره بيمشي عينك. صدقيني الكوره هتقع في حبك بجد، مش هتتعبي، مش هتروحي للكوره، الكرة هي اللي هتجيلك، الكرة هتبدألك وتتدحرج وتحط نفسها على وش رجلك وتقولك شوفينا يا سوزي، الجون هيفتح لك صدره ويقولك تعالى يا سوزي، ادخلي عليا يا حبيبتي، هاتي بوسه يا سوزي. قالوا لي ان دمك خفيف قوي. انا ماشي. مش معقول لازم تشرب حاجه؟ لا معلش، انا عايز طعم الدادي يفضل في بوقي لحد بكره. طب هشوفك تاني الماتش الجاي يوم الجمعه، عندنا ماتش مع الزمالك، توعديني لو كسبنا نتعشى سوا؟ ما اقدرش اصل انا خساره. يبقى هنخسر الماتش. لا اوعدك استحلف. استحلف فات فات واديله سبع لفات. جمهور النادي الاهلي بيستقبل لاعبته اللي نازله ارض الملعب، اكرامي وحازم خالد وماهر همام وشطه والخطيب وشيف عمانم وطاهر الشيخ ومصطفى عبده وادي زيكو واكرامي. جمهور النادي الاهلي حبيب بيشجع لاعبته وبيحثهم على اداء مباراه جامده ممتعه تليق باسم النادي. مصطفى عبده بيشوف الجول يخشها المأمور وينام عليها تاني ويمسكها، ودخل اثنين مدافعين على زيكو اتعور ووقع، انما ان شاء الله سليمه ويلعب تاني، والحكم بينادي على الدكتور علشان يعالجه، وواقف الخطيب وغانم سلطان وطه بصري، انما ان شاء الله سليمه ويستمر هيلعب تاني. الجمهور مبسوط لان النادي الاهلي ضاغط، الكره مع مصطفى عبده للخطيب لزيكو اللي شاف الجول، شوطه جامده، الجول الاول للنادي الاهلي في الدقيقه 22 من الشوط الاول. الزمالك 0 الاهلي 1 على الواحد زي ما احنا شايفين، وجمهور الاهلي سعيد ومبسوط. امال فين سوزي؟ قلعت في دقيقة ولبست في دقيقة وببص ما لقيتهاش. ما تكونش روحت؟ أبدا، كانت خدتني وياها. حد زعلها؟ بالعكس، النهاردة كانت سعيدة ومبسوطة يا سيدي، آخر انبساط. ليه؟ أصل زيكو كان بيتفرج يا سيدي. زيكو؟ زيكو ما تبقاش مجنون. ويتم تحضير الفوسفور بواسطة إضافة فوسفات الكالسيوم إلى حامض الكبريتيك المركز، يد 2 كب ألف 4 زائد ك 3
فوق ألف أربعة كل اتنين. أخوك فين؟ بابا؟ رد علي، أخوك فين؟ بذاكر عند واحدة صاحبه واحدة، قصدي عند واحد صاحبه. مين؟ مالش. ويتم تحضير الفصفور. بص لي هنا بابا، خضتني. جاتكم البلاوي، ايه اللي بتعمله ده يا ولد؟ يوجا يا بابا. لا لا ليه؟ انا عارف انك بتعرف بنت اللي اسالك في كل الماتشات. اني بنت فيهم؟ هم كتير ولا ايه؟ يو ما تعديش كده. ومين سمعك؟ بتعرفي رجاله كتير ليه؟ هو انا نفسي حلوه زيك؟ انا اعرف واحد بس. اسمه ايه؟ مالكش دعوه. مخمر. الاسامي دي ده هاي كلاس، هاي قوي. اسمع، احمد سعد. مش عرفت. وانا بنت قاعد على وداني. انا اعرف عنك كل حاجه، اسمك واسم امك والبقال اللي كنت بتشككوا منه. انت بتحبيه؟ مين قالك اني بحبه؟ امال بتعرفيه ليه؟ روشني، دوخني، فوقني من احلامي الصغيره اللي كانت على قدي، عربيه وبروش الماس والبقيه تاتي. بيفرش ليه؟ علشان. عشان ايه؟ علشان. اه عندك حق، كلامك مظبوط، لكن انا بقى وقفته عند حده. والنتيجه؟ هيتجوزني طبعا. مبروك زيكو. سيبيني سيبيني. زيكو زيكو زيكو، انت جرى لعقلك حاجه؟ شايف البحر شو كبير؟ اه كبر البحر بحبك. شايف السماء شوف ال... انت بتعيط يا زيكو؟ والله ما انت عارفه انا بعيط ليه. سيبيني سيبيني وارجع للعربيه والبروش الالماس. انا عمري ما دورت على فلوس. انا عمري انا بحبك يا سوزي، بحبك من يوم حفله النادي. وانا كمان يا زيكو. تسمعي كلامه وتنفذيه بالحرف الواحد. حاضر. اول ما تنزلي مصر ترمي له العربيه والبروش وتقولي له عيب يا والدي، عيب يا والدي، ده انا قد بنتك. بالحق، هو والدك اسمه ايه؟ والد انا؟ اه مش هقول. وحياتي اسمه صادق. ما تهربيش من الموضوع، ولا تحب اروح اقابل الجدع بتاعك بنفسه وادهولي. انا صعب قوي، لما بحب بستابع، وشرف امي اروح فيه تابيده. ما دي الشر عليك يا زيكو. قولي له معلش، ان كان عندك واد حلو ولطيف كده زي زيكو انا مستعد اتجوزه. صحيح يا زيكو. صحيح يا سوزي. غرق ايه؟ ما بتتكلموش ليه؟ مالك يا احمد؟ كيمو اسمعي يا شكريه، شكريه كلكم واكلين بوسطه ولا ايه؟ صباح الخير. انت فين يا زيكو؟ بابا مشهور عليك قوي. هو انا مش قايلك ان انا كنت بساكن عند واحد صاحبي؟ مش كنت تضرب تليفون وتقول لك حد بات عنده؟ ما التليفون خسران وانت عارف. وصاحبك ده ساكن فين؟ في عزبه الزيتون ورا نخله المطاعي عند الشيط القطر. اسمه ايه؟ اسمه حسن حكشه. الله، انت كنت عند حسن حكشه؟ اه. ازيه؟ سلم عليك قوي. يخرب عليك يا حكشه، ده واد لذيذ قوي قوي قوي، ده المذاكره معاه تفتح النفس. يعني عملت الواجب؟ ده انا خلصت على المقرر كله. مبروك يا زيكو. ألف ألف مبروك يا زيكو. الله يخليك. أهلا وسهلا، اتفضلي. زيكو موجود يا شكريه؟ كملي يا روح قلبي، وحشاني موت موت. اوعك مطرحك ورد عليا، كنت فين امبارح بالليل؟ كنت عند واحد صاحبي. مسيه خالص. صباح الخير يا أنكر. أنا ما كنتش مرتبطة بذكي ده خالص. بس إيه دي بس هكلمك. سيبني أرجوك. تعالي بس. أرجوك تقومي، أنا عصبي تعبانة. تعالي بس معايا. هنزلكم، أنا رايح الكلية. 84 84 90، احفظها كويس. لا لا لا، أنا ما بحبش البنات الحلوين تعيط. لا يا عمي، ده لا بيشوفني ولا بيعبرني، وآخرتها بيشوفني امبارح في العربية ومع واحدة ست. كان معايا واحد صاحبي، حسن حكشي. كنت بتقول إنك رايح تذاكر. تعبنا من المذاكرة، قلنا ننزل نشم شوية هوا. كده، وحسن حكشي ده بيلبس باروكة. أيوه إزاي؟ أقرع. أقرع؟ أيوه أقرع، كان عنده قرع إنجليزي وهو صغير، جات له تعلبة قضت على شعره تماما. وبيلبس فستان؟ كان لابس قميص مشجر. ورايح بدراعاتك ولا رقبتك؟ انا اصلي كنت بسوق بسرعه، هو قلبه خفيف، اتخض، قال لي على مهلك وحياتي يا زيكو. ورحت الريسه.
هما شافوني وانا ببوسه. ايوه شافوك يا ناس يا عالم. هو ده معقول واحد يبوس واحد صاحبه في العربيه؟ ليه؟ قالوا لك عني ايه؟ ده حتى يبقى عيب. اخس اخس، ما دي اخرتها انا عارف. طب تعالي بقى انت هتشوف بنفسك. تعالى انا هطلب لك حسب حكشه بنفسك. اسالي اتحققي معاه هتعرفي كل حاجه، هتعرفي اذا كنت انا مظلوم ولا لا. الو مين؟ انت مين؟ انت اللي طالبه؟ اهلا وسهلا، انا حسن حكشه. زيكو ده نزل من عندك دي له ساعه.